ابن عمي. شو هو؟ جيب لي مرجوحة لبنتي سعاد. بدك مرجوحة؟ ايه ابن عمي الله يخليك. ايه؟ بس مو لسه بكير على المرجوحة ضرتي؟ لا مو بكير ضرتي. ليش بدك المرجوحة؟ مشان تهزلها ابن عمي. ابن عمي ما عم تنام منيح. يعني صوت قبقابك الرايح جاي بالأوضة لطفية. الله وكيلك يا ابن عمي، هلكت وانا اخذتها وحاملتها بارض ديار. خليها تشلح القبقاب، بتنام البنت. لك انت ما عاد تسكتي وليه؟ وليه بعيني؟ سدي حنيكي يقطع عمرك. بس انت وياها عم تتخانقوا قدامي؟ مانك سامعة شو عم تلعي معي؟ العي اطلعي قلبك لطفية. اسكتي هدى، يلا روحي على اوضتك. وانت الثانية روحي شوفي بنتك خلصيني. لك انا شو اللي عترني وتجوزت التنتين؟ شو؟ سديتوني نفسي، الله يسد نفسكم.